كاس افريقيا راه كنتو عارفين شكون اللي كان المنافس تاعنا في التنظيم، ومنذ ذلك الحين وهو تيحاول جاهدا أنه يبين أننا ما قادرينش، وبدات بالمؤامرة الحقيقية نتاع الكلاب الضالة وما نعرفت وعدم جاهزية الملاعب، وكل نهار كيجبدو شي تصاور، حتى ملي دشنا الملعب نتاع مولاي عبد الله قال لك أودي c'est du Photoshop. دابا نعرفوا ونتكلموا بالوضوح تام، وتطور النقاش حتى وصلنا وديت غادي نقاطعوا واحد اللاعبين، وهذوك اللاعبين راه ولادنا. حنا الفريق الوطني اللي تكلمتي عليه راه واحد من ايت بوكماز وواحد من الخميسات، علاش نقاطعوا هاد الدراري؟ اش دار لنا حكيمي باش نقاطعوه؟ ياك حكيمي ولد القصر الكبير، كلا كاع البصاره مع سي سيمو. كيفاش؟ علاش نقاطعوا هاد الناس؟ كيفاش نقاطعوا؟ ولكن راه من تتكون الامور غير موضوعيه ولا تنبني على اسس راه تتنكسر في الحين. انا نقول لك اليوم كاس افريقيا تعطات 500,000 فنايدي، فيها اكثر من الثلث جايين من برا، وخصنا نستغلوا كاس افريقيا باش يكون عندنا جوج د المواسم السياحيه الموسم المقبل ان شاء الله، يكون عندنا واحد في ديسمبر وجونفي، ونستقبلوا المئات الالاف والمليون اللي غيجينا من برا، ونستافدوا اقتصاديا، وتستافد مراكش، وتستافد الصناعه التقليديه. هذا هو استثمار الفرص. ومن بعد يجي يكون عندنا الموسم الصيفي. هذا هو الواقع اليوم. الواقع اليوم هو التذاكر تاع الفريق الوطني sold out من بعد ساعه العرض نتاع البيع. اش من مقاطعه؟ اش من نقاش؟ عن ماذا نتحدث؟ هذوك راه ولاد الشعب المغرب. بالعكس، خصنا جميع كل واحد من موقعه نرسل الرسائل الإيجابية لهؤلاء الشباب اللي يخصهم يقلبوا على واحد الكاس ما شفناهاش من 1976، اللي سميتها كاس افريقيا للامم، واللي المغاربه علائيين ماشي كلهم، كاينين بزاف ما تعرفوش الكره، ولكن ملي دخلت فيها شويه السياسه ولاو خبراء، شويه ولاو خبراء وتيهضروا على جغرافيه الملاعب. ما نرجعش لهذا الشيء، ما ننساه. كاين مجموعه الامور جات في المداخلات، انا غير من اجل التوضيح باش يكون عندنا النقاش دائما واضح مقاد. قلتها في العديد من المناسبات.